السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بكل خير وسعادة ان شاء الله. هنعمل مع بعض حاجة جميلة جدا وحاجة لذيذة جدا جدا، وطبعا كلنا بنشتريها من المحلات من بره وبأسعار عالية جدا. تعالوا بينا نعملها مع بعض في البيت وبتكات وبحركات وبأقل التكاليف، وحاجة جميلة جدا ولذيذة جدا جدا وحاجة مضمونة في البيت. تعالوا بقى مع بعض نعمل مع بعض الكريب البيتي. هنسمي الله ونصلي على رسول الله ونبدأ مع بعض الفيديو. اول حاجه كده يا حبايبي، انا كان عندي صدور من الفراخ او صدور الدجاج، عملتها نظام شاورما كده، قطعتها كده صوابع زي ما احنا شايفين كده رفيعه. معايا كده معلقتين توم فريش، توم باودر وبصل باودر، ومعايا كمان يا حبايبي زعتر، ومعايا كاري، ومعايا كركم، ومعايا بابريكا، ومعايا فلفل اسمر وملح، ومعايا كده كوبايتين من الزبادي. اول حاجه هحط كده كوبايتين الزبادي، هنعمل التتبيله مع بعض. كوبايتين الزبادي، هنضيف بقى كل التوابل بتاعتنا والثوم الفريش بتاعنا، ده فلفل اسمر زي ما قلنا. هنقلب كده الثوم الفريش مع الفلفل الاسمر مع الزبادي. هنحط الثوم البودر والبصل البودر وسنه كده من الكاري، ومعانا مكعب مرق الدجاج، ومعانا بقى كده حاجه بسيطه خالص كده من الكركم. دي اجمل تتبيله يا حبايبي للشاورما. هننزل بقى بقطع الفراخ بتاعتنا كده في التتبيله، وهنسيبها كده حوالي يا حبايبي من ساعتين ل3 ساعات، ولو انت مستعجله عادي ممكن تاخد ساعه بس انا هسيبها حوالي كده 3 4 ساعات زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. تعالوا بينا بقى يا حبايبي نبدأ الخطوة التانية. هنعمل مع بعض الكريب البيتي. الكريب هنعمله كده في البيت. اول حاجة انا هستخدم كوبايتين من الدقيق، كوبايتين من المية، وباكو كده معلقتين كده، حوالي معلقتين 3 لبن بودر، وذرة من الملح، ومعلقة سكر. ادي كوبايتين الدقيق، وادي كوباية مية، هنجيب كوباية كمان. هننزل بقى يا حبايبي كده بمعلقة معلقة صغيرة خالص كده ملح، ربع معلقة ملح ومعلقة سكر، وحوالي معلقتين كده من اللبن النيدو. هنخلط كل الخليط ده ونرجع مع بعض. الكريب ده بدون بيض وبدون حليب زي ما احنا شايفين اهو يا حبايبي. عملنا العجينة بتاعتنا، وزي ما احنا شايفين السمك بتاعها ولا هي خفيفة قوي ولا هي تقيلة قوي. هنركنها كده على جنب حوالي كده من 10 دقايق لربع ساعة. اهي يا حبايبي زي ما احنا شايفينها. هنركنها كده حوالي 10 دقايق او 15 دقيقة. تعالوا بينا ندخل بقى على الخطوة التانية. انا معايا الشاورما بتاعتي زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي، بعد ما سقعتها كده حوالي 3 4 ساعات. معايا فلفل الوان، ومعايا طماطم، ومعايا بصل. هنحط المادة الدهنية في الصينية بتاعتنا او في الطاسة اللي احنا هنستخدمها. هننزل كده تكون المادة الدهنية سخنة جدا عشان الشاورما بتاعتنا ما تنزلش ميتها. وهننزل بقطع الفراخ بالتتبيلة بتاعتها زي ما احنا شايفين. مش هنقلبها ولا نيجي جنبها لغاية ما تاخد الصدمة كده بتاعت الشاورما. زي ما احنا شايفين كده، ما مش منزلة مية ولا اي حاجة. ده عشان حطينا المادة الدهنية سخنة جدا. هننزل بقى بكمية البصل بتاعتنا. هنفضل نقلب نقلب لغاية ما البصل بتاعنا كده يدبل، بس مش اللي هو اللي يدبل خالص كده، لا، يبقى فيه سنة قرمشة. هننزل بقطع الطماطم وقطع الفلفل الالوان، وهنفضل نقلب نقلب. طبعا احنا مش هنحط اي توابل لان احنا حاطين التوابل في التتبيلة نفسها. هنجيب الصينية بتاعتنا بقى نعمل الكريب بتاعنا. هنزل كده بكمية زي ما احنا شايفين.
جبت صينيه كده مسحتها بفرشه زيت بسيطه جدا، ونزلت كده بكميه ايه من الكريب بتاعنا او من العجينه بتاعتنا. هنسيبها كده لغايه ما تفك معانا خالص، مش هنيجي جنبها لغايه ما تفك كده من الصينيه، ونبدا ان احنا ايه نرفعها كده بشويش زي ما احنا شايفين اهو. حاجه جميله جدا ولذيذه جدا جدا، تكاليف بسيطه جدا. وزي ما احنا شايفين احنا عملنا الكريب بتاعنا بدون لبن او بدون حليب وبدون بيض. كريب جميل جدا ولذيذ جدا جدا، كل اللي اكل منه والله العظيم شكر فيه. زي ما احنا شايفين اهو يا حبايبي، نزلنا بكميه كمان. هنفضل لغايه ما نخلص ايه كميه الكريب بتاعتنا. ودي كانت كميه الكريب اللي احنا عملناها مع بعض يا حبايبي. شايفين شكلها جميله جدا ولذيذه جدا جدا وطريه جدا. شايفين شكلها جميله ازاي. معايا بقى جبنه موتزاريلا، ومعايا شيدر كده، ومعايا ميكس كيك جبن، ومعايا كمان بطاطس محمره، ومعايا كاتشب، ومعايا مايونيز. تعالوا بقى ايه نعمل الكريب بتاعنا. هنسمي الله ونجيب الكريبايه كده، وهنيجي كده من على الطرف الكريبايه يا حبايبي، هناخد خط بسيط كده ايه، قطع بسيط كده بالسكينه، وهنبدا ان احنا نحط ايه الكريب بتاعنا ونلفه بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. هنحط البطاطس بتاعتنا، وهنحط الموتزاريلا والجبن الميكس بتاعتنا، ونحط الشاورما، وهنحط كمان المايونيز والكاتشب، وهنبدأ ان احنا نلف اللفة بتاعتنا كده زي ما احنا شايفين. وفي صينية كده او في جريل عندنا، هبدأ ان انا احط ايه الجريل كده يسخن على النار لغاية ما اخلص الكمية كده، وهبدأ ان انا احطه كده على النار ياخد ايه لون من الجنبين. هو كل حاجة معايا مستوية طبعا، بس احنا عشان الجبنة تسيح معانا. ويا ريت يا حبايبي اللي وصل معايا لحد هنا ما ينسانيش في اللايك وفي الكومنت. وزي ما احنا شايفين ده الكريب بتاعنا بكل تكاته وحركاته، حاجة جميلة جدا ولذيذة جدا. احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.